في الغابة يلعب أرنوبي، هو بين الإخوة محبوبي، لا يمشي مشيا بل قفزا، يجري فيها نقزا نقزا، يحفر في الأرض برجليه، جزرا يستخرج بيديه، يقضم منه بالأسنان كي يملأ بطن الجوعان، وكثيرا تنصحه الأم وتحذر، فالأمر مهم. أرنوبي يا أحلى أرنب، كن حذرا من مكر الثعلب، هز الرأس وقال فهمت، يا أمي الدرس تلقنت. وصباحا يخرج أرنوبي طلبا للجزر المحبوب، قفز الأرنب فوق العشب، وإذا الثعلب كان بقرب، أخذ الأرنب بعض الجزر ومضى يأكل تحت الشجر. لم يدر المسكين الأرنب أن وراء الجذع الثعلب، مثل البرق الثعلب طار فوق الأرنب أو كالنار، قد أمسكه بين يديه ولعاب قد سال عليه. جاء الكلب وكان صديقا للأرنب في الغاب رفيقا، هجم الكلب وهر عليه، فنجى الأرنب من فكيه، فجرى الأرنب نحو الكلب يشكره بدموع القلب. يا أرنوبي يا أرنوبي، كم فخ حولك منصوب، كن فطنا يا أحلى أرنب، وتحرز من مكر الثعلب، واسمع هذا النصح أخي، صاحب إن صاحبت وفيا، واسمع هذا النصح أخي، صاحب إن صاحبت وفيا.